وعاوز النهارده اهديك قصيده باللهجه الصعيدي، بس يا رب اكون قدرت اوصلها. بقول انا صعيدي وابويا صعيدي وجدي صعيدي وولدي وحفيدي ودم اللي جوه بيجري في وريدي بينطق صعيدي. انا صعيدي واللي في ايدي ماهوش ليا، قلبي كبير ولو ما تعرفنيش اسأل عليا، ما تحكمش بالظاهر واوعاك تكون ماهر، ده القلب الاسود، ده القلب الاسود من بره ماهوش ظاهر. انا اللي في كل بلد تلاقيني مسافر، ومهما كان طريقي واعر برضك بعافر، للغربة بتحمل ومن الدنيا بتعلم، وكل شيء عندي وله آخر. أنا اللي الشر جوايا ملوش أي مكان، طول عمري الوفا طبعي ما أنا إنسان، بسعى للخير وحبي للغير وسلاحي مرفوع في وش الجبان. أنا صعيدي وكلمتي كده سيف، وأذبح ولادي لو جاني يوم ضيف، مانيش خاين وللعيش والملح صاين، ولو تعرفني صح تلاقي جوايا نظيف. أنا اللي عتقولوا عليه ما يفهمش عاد، وحديدي ماسخ ملوش عازي، رجعوا حالكم وكفاياكم غشم يا ولاد، ده انا اللي بعت الهوى في جزاز. باكل من عرق جبيني عشان ما اقولش لحد اديني، وولدي اسمه هريدي ماهوش حماده. انا صعيدي وابويا صعيدي وجدي صعيدي وولدي وحفيدي ودم اللي جوه بيجري في وريدي بينضب صعيدي.